ذاك المستوى. السلام عليكم. وين ده؟ هزت الكرسي ومشيت. السلام عليكم، ربي يفضل هيك. تعرف تحكي ولا ايه؟
بابا عراس ايضا معتمد قلعه الاندلس السيد اسامه عرفي. ايضا معنا اليوم السيده حبيبه بن رمضان عن الاداره العامه للشباب. شكرية العماري. أكيد معنا أيضا السيد فيصل السعير عضو مجلس النواب. معنا رئيس وحدة تنمية أنشطة الشباب السيد بشير تشري.